هذه فيديو تاع connecteur à froid. À froid. Oui, اللي قلنا فيه beaucoup de pertes. À froid. À froid. À froid. La soudure هذيك la fusionnelle, c'était à chaud, ها هذه à froid. هنا ما كان لا كاع الكليفات ولا حاجه. Clivage, si. هنا. On clive, on clive, on clive ثاني, c'est normal, وننظفوها aussi. Mais من بعد يجي, oui. اسمح لي نزيدو نشوفو هنايا كيفاش درت. اصبر نعاود نحلها. نحلو نشوفوها معايا. Donc فيه بالسلك يدخل في لا، السلك راني قالع السلك، ها هو. D'accord, كاع. ها هو السلك. السلك هنا. لا، به ب la gaine هو بغا يقول. شوف دي ب la gaine، هذه غير la fibre. واه واه. D'accord, la fibre ندخل في الوسط هنايا كاين نتمنى. الله. Attention dans la table, Faut pas trop appuyer على هاد la table. ما شغل ما نجروش من الى لتحت، نطلعوا شويه لفوق لهنا. Oui, parce que ce qui nous intéresse هو l'extrémité الاخرى ها. Oui, سمعتها. هنا دروك. تقبض تماك، خصك تكليفي بزاف، تقلع بزاف، ديريدي بزاف واقيلا. لا لا. ياك. Parce que هنا يدخل غير واحد. Oui. بالك واحد 2 centimes même. Oui. Pas. بلا ديرها وبعدها شويه, oui. نديرو هاك. كليفا. كليفا. C'est bien. بصح كاع هكا وما غاديش يجينا، نعاود نقصوه بال pince dénudeur. كنت لا لا، انا عندي cliveuse ماشي هذيك، شغل ما فيهاش هاد العفسه اللي تهود، سما قاعد نحطها الى لهنا ونكليفي direct، سما غادي تبقى دير و هنا كاين شغل تبقى تخدم à peu près, parce que déjà هي normalement نجيب واحد ال pièce صغيره، شغل هادي تنحط فيها وتكليفي direct، كي تكليفي direct يجي spécial على حساب ال connecteur. هذاك هو تكون Oui. ال repère. هذاك هو ال repère. C'est repère. هذاك ال repère. كي ما يكونش عندك هذاك Donc obligé. يقدر يكون عنده. تفتح. صافي دوك تخدم عينك كامله. تفتح مزيان. وحده آه، كيما هذه وديرها repère. تقدر, oui, تقدر. لا لا، هذيك و ما تعطيكش نيشان. واه ها راك شوف هاك شغل هو طلع. Il va la pincer, من بعد il va juste, il va la pincer. تعاود تقلعه. Oui. هذاك صافي اللي يكون juste. شا قلت؟ هذه باللحام بعد coupe. لا لا، normal، ما تبقاش تعاود تكليفيه، سما obligé عليك تعاود تخدم ب la pince. كوبيه بال هو كاش couper قادر. لا، هي cliveuse, cliveuse, oui لا. لا، ماشي كيما ال cliveuse هذيك. قادر ما لو قادر ما تخرجوش سوا سوا. واه. Bien sûr, oui. Oui, ماشي قادر sûr. Sûr. اللي Sûr, واه, sûr. اللي قلها ال repère. Oui. Minimum ال repère هي normalement soudage. Normalement كاع هكا، وكان تخليه كيما هكا هي on peut laisser comme ça, mais يعاود يطرطق avec le temps، يعاود يطرطق. حنا غير نسيو به، نشوفو غير كان même si les pertes. بصح beaucoup pertes تروح من هذيك كي راني نقص بيه، normalement ما نقصش بيه، normalement بال cliveuse. معليش باش l'abonné يعاود يجي عندكم تدخل مليح. ما l'abonné يكونش ما يجيش. مشاكل غادي كاين، ما يكونش مشاكل، كون يحبس بصح ماشي حاجه. الله، très bien. اكسيو. درج ما جا. دروك نديرو le test. Deuxième méthode la soudure. مازال ديك. نديرو لا لا، منا نديرو منا. ها؟ منا نبعثو لهنا. ها؟ Stylo. لا، نديرو ستيلو هنا. هاك. هنا باش دير خصك جاريتي. مازال. Bien sûr. Oui. راهي شارجي. حل la boîte تشوف الاخر في الخيط هذاك اللي في ال bras، normalement يبان في ال bras rouge. نشرح دير الفلاش يبان rouge هنايا. هذه غير شغل آه، يبان، في ال couvert تاعها كي تجبدها من البلاستيك تاعها تكون فيها هذه. ها يبان هنا في Oui, عند la soudure، عند لاخر. C'est bon. انا حلوت l'éclairage. لا فلاش بعيدا من هذا الشيء. إيه، بارك الله فيك. Merci pour la présentation. الله يجازيك ان شاء الله. بارك الله فيك. هذه يجي كيما هكا. Tu découpes la découpe en deux.